سلام سلام كرات خطاتلتي بزلخم وخينكم نزا فيديو تريبو ملأخم سلامكم بزح ترف يلالي نزا شانالي حدش تزخونكم سابسكرايب بمقوار بيتسوكنو نزا فيديو كعاه لايك بمقوار جمروا لما عنتيك أدام معلت عداقا ناي كتمانا كتما عداقا حامسيو كم تلمود عداقا كميو على زول فيديو احيزالكم مزيني اخو عداقا أدام أسبيزات هاي مسنيرونا حد نجاراتون بحطكم مسارات خملصلكم هنا حاوركم نيخ عمج الرشا مسايز انحو قدميا بمعاريخ جمر لكم ناي معار واقام تأيقنا زولكم نحواتين يركمنا بهزجيرة بزترقوا لكم مجمرتا ياو بتحطكم ياخ جمر مالتيو ندا معاري زخد لكو دبابنا عداقانا نزي مسل ياو عوزي معارز شوت اللبوتاي أتنخو مالتيو يهو كم زتريو لخو معارينيو دس وحالي جن أيناي تعي أيناي حما أي فلتن زرو يهو زيك أي معاري بحالي ولا نيران نا ناقر بيا يوديو تأين زبلان اسكي معارت فلتو أو كومنت تصحفوا لي تعي معار بمنتاي فلت أو كومنت تصحفوا أنا بزو حفلت أصلا زي بلي أو زي فوتو خوت أسكي كار يوم جالي ولا لخن زاسبيتنا فوتو خوت إيه تخنكي بقول ميلاتني بأفخ بلا فوتو خوت أدريس بتعمي يا دنجتا نو بأفو مايت بليوني لا خمسة تريو لخم بقول نرئيهم ياتولن لا بتعمي يا دنجتا بأفو خرئيهم تولخون من تايو زخنا بأفو مفلت إيه زخنا ملكتني أوديو أي فلت إن بتشا بتعمي دنجتا سي تترات إروا بزخنا يهو زترئيو لخم صعدا معار زولو نخيلو شحن شدشت مئتن يشوات مالتي زيتات صعدايو بأفو خترئيني خالتن من تايو كميو بأفو السيفلق دي خوينو كم زترئيو لخم بقوني أرئيوم ياتلن لايهو بقوني خلصي بقوني ياترئين لازا سبيتي زيتات إزقيح شحن 4 نخيلو زاترئيو لخم كعني كيلويا زافرق وماني أس كيلويا زغياح شحن 4 زوج عدا ترين لخاني شحن 6 نخيلو كاو شحن 6 كيلو فرقان يا ذا بچا مخدنانيا ملئت تخوينا كيلو فرقان بفرق تخوينا خا كيلو يا لنا ازي ترئوا لكم زقيح معارك عني انتنيو شحن 4 افلالايني اويو تصعدا شحن 6 تحده شحن 400 نيلاتنا اسكي معرسي زخونه سب طيقس طعي معار مخاني زي مخانيسي بمنتاي فلت الى طيقه نيرنا طعي محار اندحر دا خوينو مانكا تو تبلولمو كاو ازي مانكا حيزوو كمزي طب ملل زبل اندحر دا خوينو ختوصونه هلخا طعي معاريو ግን زمان كاتو بالخاص ولدوب يلقرت خوينو طعي معاري خونه اني لوم نسي انا خا كم أخجبري له فتينا مالتنا ناوزو نرأخو زنورخو معرس زخانة شنت أرأتو بيلس أو زيبل الخصو يقاري ملالي بلا جلا مالتنا عندي نمتاي كمزي ويلي نسي بتعمين كورين خمسة تواهيلنا خميو ملل دعت خوين زي ملا منامن يبلن راسي أي حزسي نمتاي زحل سلزخونس خوم أي بلن قالي لهم يخوريني رمنا اسكي تخكل ديو طعي معار مخالص بمنتاي كيف اللت سلام عارت فولت وسوات بدنبي أو كومنت صحف لي مالتي معرخ جزء تقين نوعله بتعمي زت أرنا بخميك تفولت أتخيل كفيديو زرو خمت زبلني زخون السوب زبلني غير موكرة ملل زبل معر جزئين يرأي الخونة جزء قلنا لهم عند الأخوة خاء كم عينة تنير إننا تتأرات إيرا مالتيو زرونا معار واقاب حتى هم مسارتهم تيرهم نيخو توطعي وتعدا معار نخيلو شحن 6 زوج أي خا شحن 4 مالتيو أو زقعة قدم حزي أرئيكم نيرة كسعدي حنت حفتيتهم زولو نسقعة أو زي أبعداقنا زرقحي نبدلو زودي ممهريو كن كعا قدام توسخ سراح يسرح مالتينا برتا تعزلو ومن سين دي بزاقات أمي أملع لسرحو بعقمو أو زي كوفي لو عداقات حينات وقعه همزيتات عينة نقدي نقد إذا ترئوا لكم بجاماتات نيو درع نيو فيستان زبها البسعودي ويكعا قمش كاوكعا شتاتاتو نيو ناي سعودي مالتيو يهو كمزي زرق حزو كل حزو نيو ناي سعوديو حنت حفتنا تمزقلو السخعني عبداقا
يشطو مالتيو بجاما ناي سعودي مش شاربو يهو ذات رئيوا لكم قنجة بجاما أورانج كلر خنديت شوات إلى تأيغيو نيرة مش شاربايا شحن حاموش تميتن يشوات مالتيو خمير يخموا بطعمي قنجة تناي سعودي بجاما ياو قنجة يخم تزفلتنا شحن حاموشتن مش شاربو كله ناي بجاما تاتواقع مش شاربو شحن حاموش تميتن يناولو نيرو أو زخعة درعي تأيقنا زولكم نو أحواتي ونيركم درعي معات درعي لشوات داشفونات معات درعي خا تزرقي حتريو لومي بتعمينا دبريو فاشنو نحالفيو بتعمل دبرت درع بعدنا زرون دعز فوت سويه اللي ديخون يهلي برقت جن خانيس كنت ناي قدم درع ناي سعودي درع زبهال سيكونن بتعمل دبار خوينو فلاي وطاتات خا زخدن ايخوناننا درع خيت بزح احواتي معري ذات رئيوا لكم درعي كلتا شحن شوعة مئتن تشوت أو عدنا مالتو أو زداش فونات قاعة كسع حمشتشح سلستشح أو كله واقعو مع ريخونن أو عدد مكاناتي حمشتشح زول نسواه نيرم أو حدا خاعة سلستشح أو زخعة أو زعداقة زرق حشو طول خاعة كلتا شوعة مئتن يلني مالتو أو زخعة فيستان ناي سعودي فيستان ويقعد قميص ناي سعودي يا الواخم زترئوا لكم إذا أخعة واقعة خندي نمثيلكم سلستشح بر مالتيو هيو قنجن ديا واقع خاني سلستشح تبها لله مالتيو عوزق عني أشتا ناي سعودية زاشتا زي أول هيو أنا مكان زفوتو أشتا يخونتن جنخ أحواتي فوتو أين زاشتا واقع شوعة تميتي قد محزت هاي لكم نيرس وناي سعودي شتا دا زفوتو أشتا سو عد الرخيبة ياي لكم نيرة أقات أم خوينو خمت أنا زفوتو يخونتن ياو تماساسا لخوين بر حدا يكونن مالتيو أنا زرو نايل ما أنت زنبرة لك سعودي زمزة وحوت نازي مسن من البات وقتالتهم زيهم كزاروكم يا خريكم يا أو زخعة دافحم كيدنا نينا فحم بتعمي يتقولوا دي تاي حسيو أي فلتن زتريوا لكم فحم زي شحن حدا مئتن نالو نيرم كالو خعنيرو أو قلنو شحن شدشتا مئتن نايولي فحام من دحر أخوينو شحن شدشتا مئتن يولو نيرم واقعو مالتينا فحام عدنا بطعمي يتقلي لنيو طعمي يتقريمة كأخعاس كندو هيبخا قزيخا تاي موسيلكم دارقا فرقسي حامو خشتيو فرق نايت فحام فرق نايت 5 كيلو زخونسي حامو خشتيو شوط وازرو نايف حامو واقع نزو يمسن أو زخا دا مقوقو آتيلكم نيخو نايزا مقوقو واقع خعا شدشتا مئتي تبها لله مالتيو مقوقو عدنا شدشتا مئتيات شوات يهو سخات مخاخ ندي قديف خمو مدافتاتون النيو مدافع خعا نزاشانة 250 شوات 9 راسي أو كاروا جيزي سوس أرش وسيخا مالتيو مدافعون جن كله درجة لو يقرم زولني ولات مدافع تعيز بحالله حد أحرج يبقى أنا متى مهونسي أما جوجاتي حرج تعد أفتحي نيرة أو زخ زيت النيو الريترو ذات رئوال لهم لترو زيتي شح ما نو يكرته 400 مالتيو أو زخ عادة سويزاتات آتينا أم زترئوال لهم أو زي نافس فيزا آتينا سويزا خنجبرينا أسفيزا نجبرنا خانا أسفيزا واقع تاي مسني روزبل شرخ جوركمي حيرخمني كسع مجرشات عنهم مالتيو أو زي أو كم زترئوا لكم بخاروتنا بدنش كجمر لكم كاروت نخيلو 5 أرشي أيو إلو كاروت مالتيو دنش خاني نخيلو 4 أرشي ناتشت أو إلو دحاليو كاروتون قنجيو دنشون بطعم قنجو كا تزيكونه ግን ያው ከም ዝትርእይዎ ለኹም ድንሻት ብላዕ ወቃዕ ዘለዎ ዳርጋው ኩሉስ ተመሳሳሊ ንምንታይ ግን መውዛሕትኡሲ ድንሽ ኣብ ኩሉ ቦታ ሓደ ዓይነት ጽቡቕ ተኾይኑ ኩሉ ጽቡቕ ይኸውን ሕማቕ ተኾይኑ ኸዓስ ኣብ ኩሉስ ሕማቕ ይኸውና ዝሮ ዝትርእይዎ ለኹም ድንሽ 50 ይንኪሎ ሽጉርትና ኮሚደረ ግን ነማንቲ ብጣዕሚ ይቆንሱ ወይ ደስ ክብል ኩሉ ግዜ ከምኡ ትኾን ሽጉርቲ ቆንጆ ዝበሃል ሽጉርቲ ረእየኩም እንዴ ምዃን ዋግኡ ክሳዕ መጨረሻ ሓቢርኩም ንተጸኒሕኩም እቲ ቆንጆ ዝበሃል ሽጉርቲ 35 ንኪሎ ማለት እዩ ዝትርእይዎ ኣለኹም ኣውዚታት ንኦ ኮሚደረ ከዓ እዚ 30 ዝ ኮሚደረ እዚ 30 ንኪሎ እዩ ናተሸጠ ውዒሉ
لو ما أنت زخبرة نجار تايو بتعمي واجو زدنجتني فحامنا قوع ويكعك أريا قوعون بتعمي خيرو إنه ما أنتي فحامون سماي وتحو تقوليلو مالتيو نقدر من قدكم يهو دبابنا عدنا عداقة نزي مسل خمير إخمو ده سيب لك كان زازوي سوحدو نابي كيدو تايدا أخم قدوم زي خوانا زوالكم أحواتي ونيركم ياوي بك أزرو منو خنقبري كأمين بتقرنه دو بسدس دو سمنا خم تقدوم يلن النيو زرو كن اكزابير مسجن كم زيلو يقني الناسكي يهو دبابنا يزعداقا ناقن نازيتاتي مسل مالتيو بزجير خعانا بيخوش دوكم ندا بربره قص خوس دوكمي بربره خع بطعمي يقني سني ازغرمكم ነገር بربره 550 ينيو كساع 900 ናብ شح خبصحي سبنا فرحي نيرو زحلفه لومي ግን 550 زتريو لكم ቆንጆ بربره 550 እናተሸጠው ኢሉ ይለኩም እግዚአብሔር ይመስገን ሆም ኢሉ ከጽል ጸሎት ጎሩ እዚ ቆንጆ ይሁን አውዚ አርሰዋያት መረጽላ አርሰዋይ ካብዛ ሓደ ግዜ ሒዘ ያዝመጽ ቀዳም ሁሉ ግዜ ምሳይ ሒዘ ያዝወጽና አውዚ ሽጉርቲና መረጸትያ እዚ ቆንጆ ዝባሃል ሽጉርቲ ነኺሎ 35 ቅርሺ ማለት እዩ ናቀነሰ ይዝኸድሎ ጉዳይ ጥርኽት ገብሩ ተሓሱ ሰባት እንድሕር ደኣ ሃሊኩም ማለት እዩ ተኾነ ጉዳይ ትገብሩ ወልዎም ንቤተሰብኩም ጉዳይ ምግባሮም ዘይቀርግን ሽጉርቲ ካብ ሕዚኹም ግዝኦልዎም ሕዝብ ጣዕሚ ይቆኒሱኒዮ ሽጉርቲ ከዓ ክሳዕ ዝደረቕ ደሪዑውን ስለ ዝቕመጥ ምናልባት ጥርም ስለ ዝኣትሎ ጉዳይም ክህሊ ስለ ዝኽእል ድግሳትም ክህሊ ስለ ዝኽእል ሕዚ ገዚእኻ ምቕማጥ ጽቡቕ እዩ ሽጉርቲ سعرت خعات أتيو شجورتنا زو مانو كوميدر سبيزا لعلي زبزح قولوا لي زولوا حزقن دحانيني أوي لكم يهو دسيم شجورتي كأوقع دمتي من الوقت دمتي سمعكم لو اندحر دقا خوينو بطعمي كرتايا أو تحت عداقا خوينز فويس لزغار سألكم اللخو يكرتانا والكوية حد دمتي سمعكم لو اندحر دقا خوينو منالوات إذا خمسيتات عينة دمتي زربشوكم من دحر دا أخوينو جن أو كومنت صحاف اللي مو بستخعل المتن كل جزيخ أرجع لكم من هالخو يفويس جبر لكم من هالخو أو تأموا أخوينا أرجع لكم مالتيو نمنتاي مسيلكم أنا بزح جزيه ياو أو سدس لكم حواتي بتلي بهيلفون ويكع بسمع سلس سمعه بسمع مسمع حازو خون دمت بتعمي ربشكا هم سلس نور أنا نوعلي 24 ساعات بسمعه ويكع بهيلفون بقى كأذني في الليل الناس زخونة دمتي كافتو سمعوا كالي دمت اندحر دقهاليو بتعمي رأسي زبصوصنلونا زبصوصنيرونا من الوقت جن زي أنا فويس لجورا لكم دمتي زربشوكم اندحر دقهوينو يخع زخونة قالوا مش لا يمشيكم اندحر دقهوينو بستخعلن متن أو تصبق بوتا خيدا خارج لكم أو كومنت تصحفوا لي مالتي زو محاتي زرونا لهم عن تزنرع داقانا نزيتاتي مسل أو زخاني كوميدرنيو زتريو لكم قنجو كوميدر خا بتسعة بمئة شو نمرة لومي ب4 قرشي نخيلو كوينو مالتيو يهو دسيو لكان كأو لومي كعز تريو لكم بقولنو لومي نونيو لومي لحنتي عسرته كأو دقاق زولا نقرتها دقاق زولا لومي خا بحمشته 5 شوات مالتي وعدنا كم أونا وقولنو قاريانيو ويكع قوع خعالو معنتي نربعي سوسا عرش إنا تشت أو إلو لكم كالي تاي صغاري نقر ليو صغاري نقر إلاني نتسفى يقبر خولو معنتي ناس في زواقة ياو قلنا جيروكم نيوخو كأيسر كأيسر خاني نخيلو سوسا عرشيو جن كأيسر خا بطعمي تمزاني حانت عباينا نشتي قرب بالخاص كيلو يزخون كالي صغاري نقر نقديو ياو موز أدخلتي منم قياري ولون أرانشي ياو كلتا 100 نخيلو موزون 100 نخيلو 9 ربع قدام حزي 100 نخيلو ناتشت أو إلو خالي تايو بقى لما عند زنا فيديو نزي مسل بجزء من برتاحهم أي فلاني صباح بخالي فيديو خسع عن مزاكم سسنا ينعهم تعميز فوتوكم تشاو